السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ توحشتكم بزاف بزاف، غبرت عليكم لان كما كتعرفوا القناة ديالي شاركتها انا والاخت ديالي، وبما انني انا في فترة حمل فهي اللي كتحط الفيديوهات مؤخرا بزاف، وانا شحال ما جيت شاركت معكم النهار ديالي. اليوم غادي نشارك معكم النهار ديالي. انا متواجدة حاليا بمدينة تطوان كما كتعرفوا وشاهدتوا معايا في الاول الفيديو، فانا غادي نشارك معكم النهار ديالي كي داز في la piscine، لاننا بات الوباء وبهاد دوك aquabébés اللي كاينين في البحر، دوك الحشرات ما عرفت شنو كتقول لهم، فراه تمنع لنا البحر، ماشي تمنع وانما ولا صعيب، ما بقاش كيف ما كنا كنمشيو هانيين ناشطين. فقررت انا وخواتاتي علاش لا نستغلوا واحد البلاصة في الدار ونديروا فيها la piscine. فانا غادي نوريكم البلاصة اللي استغليت في هذا الفيديو وكيفاش درنا la piscine ودوزنا نهارنا مزيان ان شاء الله. يكون نتمنى نتوما تدوزوا نهاراتكم بحال هكا في الصيف، ما تضيعوش الصيف راه قرب يسالي، ما تضيعوش، وبابسط الامور ان شاء الله. هانتوما تشوفوها معايا كما تشوفوا دابا. غنشارك معكم شنو الحاجة اللي شريت، كيفاش قديت اموري، وشنو كلينا وشنو كلشي ان شاء الله في هذا الفيديو. نتمنى ينال اعجابكم، ما تبخلوش عليا like subscribe والتعليقات ديالكم. اذا هنا البنات كنت كنقلب على دوك القريعات بالروبيني ديالهم، لقيت هادي وهداك الحمال ديالها هو هداك اللي فيه الصفر 79، ولقيت هذيك وحده في ال rose 59 درهم. المهم هادو هما اللي عجبوني. اذا البنات هنايا هذه المفاجاة، هنايا فين درنا la piscine خوينا الفوق، لانني دابا انا في الدار ديال الاخت ديالي. خوينا الفوق السطح، البيت اللي حدا السطح كان عندها فيه la salle، خويناه بقى نزيدو نحيدو داكشي اللي في الحيط، ماشي اللي في الحيط اللي في دوك بونجات وداكشي، ودرنا la piscine في نفس الوقت مغطيين من الناس ما كاينش اللي يشوفنا، وراه الشرجه من باب السطح كيدخل الشمس كاملة. دابا راه غير حيت العشية هادي صافي. هنايا فين قررنا نديرو la piscine. يلا نخليكم عاوتاني مع الفيديو حتى الاخر وشوفوا شنو درنا. خديت واحد شوية ديال الفروته، دابا نوريكم فين نحتاجوها. وقيلا كلكم كتعرفوا الموخيطو، غادي نجربوا الموخيطو اللي دابا كلشي جربوه كلشي دارو، كنتمنى ينجح لينا. المهم خديت شوية ديال الفروته قطعتها وهانتوما معايا. جيت هنايا غادي نسلق مكرونيه، غادي ندير وحده في هادو ونسلقها، وغادي نخلطها مع شوية الخضرة، شوية خيزو، شوية الكرنب، ومايونيز ديال الشلاضه، مايونيز العاديه، مايونيز cheese يعني، وصافي، ومليحه والبزار، المهم الطون ومايز داكشي ديال الشلاضه، وغادي نخلطها. هنايا قلت نزوق الكيسة اللي غادي نستعملوهم، درت لهم شوية ديال سنيده، شوية ديال ال couleur، وفزكتو بداك الليمون صافي، وجاو زوينين صراحة، عجبوني. نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم حتى نتوما. سندويشات صغار ما صورتهمش لكم، مشى ليا الفيديو ما عرفتش علاش. درت فيهم غير شوية ديال الدجاج، شوية ديال ال queso fromage وصافي. وهذه هي الطبلة ديالنا، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. صراحة جات زوينة وبسيطة اقتصادية، فيهاش شي حاجة، ونتمنى تجربوها. سهلة بزاف، عجبتني صراحة. دوزنا نهار زوين زوين بزاف، هكا استمتعنا، ما كاين حد شافنا، ما عادي، داز نهار زوين صراحة. نتمنى تجربوه حتى نتوما. خليكم حتى اخر الفيديو. اذا كان هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى ينال اعجابكم وما تنساونيش.